السلام عليكم الدراري، كما كتشاهدوا معنا الان كنتواجدوا في سوق الحد ولاد جلول بتاريخ 3 شهر 5، باقا شي 26 شي 25 يوم من العيد ان شاء الله. غنشوفوا الاثمنه ان شاء الله د الحولي. ولا خلي دابا شي حاجة. خلي اللي ما انا والله لا هولت بخطي 40. شحال قال لك ميلود؟ شحال قال؟ الله يتوفق. 70. 70. اش قلتينا الاخر؟ هضر معنا الاخر، هضر معنا اللي عاد تبيع فيها. 8 اخويا. هو راه قال انا راه شحال قاطعوا؟ خويا شحال؟ شحال قاطعوا؟ 88. شوف انا شوف والله الا باغي نشرب انا باغي نشرب كاين داك الثمن والله والله انا الاخر لا لا مش انا زاد 10000 وانت ناقص والله مش هو اللي عطاه مدة، اللي عطاه مدة صراحة حاجة. بغينا ناخذ، انا بغيت نبيع لك ولكن الثمن الله يحفظك. لا واش قلت لنا؟ والله حاجة انت ردي حاجة طيبة. احنا راه حنا كنا على شاري. الله يحسن لك، انا ما قلتش لك ما شاريش، الله يحسن لك. عسيتي وراك شي هذاك الشيء اللي كاين. فين خليتيها معاهم دابا؟ عطاتيني 88. 78. 88. 88. عطاو 76. الحول تبارك الله كاينه على الماكلة. الماكلة.